معكم عبد الكريم بن عبد الله. اليوم باش نحكيك مع deux modèles تاع Evertec اللي تستيتهم ça fait 2 3 semaines déjà. ال P1 j'aime power، ال M1 j'aime musique. Deux modèles spéciaux، كل واحد في حاله spéciale باش نحكيكم عليها توا. Donc P1 وال M1 dans quelques secondes. الناس كل كي على نفس المشكل، تليفون تجي الصباح تخرج connecté 3G 4G، نص النهار ما يسامح فين paf يمشي. جينا المشكل، الحل عند العباد، الحل عند العباد هو tout simplement power bank. Power bank مش غالية برشا و utile، تصلح في برشا مواقف. لكن انا تذكروا مليح الفيديو تاع عملناه déjà، ال lien تاعها هنا. ال Evertec Power تليفون فيه batterie تاع 4000 ملي امبير اللي يشد نهار كامل وساعات اكثر شويه. Testé vraiment، توا عنده déjà عام التليفون هذايا، مازال يشد روحه ويشد ال charge من الصباح، انا نقوم بكري 6h30 7h حتى نصف الليل. واللي يحب يتستيه يكلمني بالشراء. Donc Evertec عملوا système، طلعوا لنا حاجة طريقه اخرى جديدة اسمها Evertec P1. كما قلت لكم بدلوا التسمية تاع التليفونات، ولاو ديما حرف و numéro. ال P1 هذا غلب ال Evertec Power القديم. علاش؟ À part اللي هو فيه batterie نتاع 5000 ملي امبير اللي هي شدتني شد عندك entre 2 3 jours، oui 2 3 jours بالحق، ما غير فتليك. اللي هو هذه ال batterie 5000 ملي امبير اللي هو في Android 6، فيه 6 جيجا، 6 giga stockage، 1 giga RAM. هذا كل كي حاجة عادية في التليفون تاع marché، كل كي ماشي حاجة spéciale. بالطبيعة ال puce كيما التليفون Evertec كل كي. L'appareil photo الاولانية frontale ماهمش طياره، ماهمش خايبين، sont très moyens. لكن اقوى حاجة فيه هي ال batterie. ال batterie 5000 ملي امبير تشد un minimum، وانا نتحمل مسؤوليتي تستيو الحكاية بديكم، minimum تاع نهارين en continu. بالطبيعة في défauts نحكيو عليه مش برشا. Design contre design يشبه برشا les designs تاع les grands téléphones تاع ال marché، sleek، round corners. Parmi les défauts تاعو اللي هو يخدم كان 3G malheureusement. Le choix تاع 3G يمكن c'est un choix تاع réduction تاع ال consommation تاع ال énergie، mais اقوى حاجة فيه اللي هو شد ال charge. Eh ben صار انت عندك ماشي في سهريه ولا ماشي في خرجه ولا حاجة وتلاقي صاحبك en panne، التليفون تاعو تاع charge كيما الناس الكل، كي باش تعمل حسب رايك؟ باش تلمدو تجيب chargeur؟ لا. تخرج ال power bank؟ لا. بقى خاصية نتاع ال P1 هي اللي انت تنجم تولي شد عندك dépanner صحابك، تحط الكابل في التليفون تاعك هنا وتجيب التليفون الاخر تاع ال charge تاعو، هذا مازال تاع ال charge تاعو، تحط هنا ويبدا يشرجي على روحه. الخاصية هذه بتلقاوها كان في على. Donc هنا نحط موديل تاع charge وتوا بدا يشارج. Donc تنجم تلقاك في سهريه قاعد مع صحابك وتعطي مش الدم، تعطي ال charge لصحابك باش انت مش ما charge. Donc انت عندك déjà batterie تاع 3 ايام ونهارين، تنجم اخر النهار تعطي العباد الاخرين لاصحابك اللي التليفون تاعهم تاع charge. Donc pour résumer الكل، ال P1 c'est un nouveau modèle نتاع Evertec اللي هو c'est un téléphone 5.5 pouces avec Android 6 et avec 1 giga de RAM et 1 giga de RAM، 16 giga تاع stockage الى اخره، et surtout فيه batterie تاع 5000 milliampères، double puce. كيما قلت الكاميرا نتاعو مش برشا، moyenne على الاخر، خدميه ثانية، mais. تليفون شدك charge pendant 2 3 jours، حاجة الناس الكل يحبوا عليها. encore plus كي تولي انت بالكابل هذا تولي تشارجي العباد. هذه حاجة خاصة بالضمن Libertek modèle هذا ال P1. donc voilà Libertek P1، تليفون اللي معروف تاع charge وحتى كي يخدم يعطي ناس اخرين. ميرسي. ما تبطاش عينك. Deuxième scène, action.